قربنا على ذكري حبيبي متمتع سكرنا بها من قبل لأن يخلق قبول لها البدر كأس و يا شمس يطيرها هلال وكم يبدو إذا مزيد ولولا شذا ما قضيت للحديها ولولا سنها ما تصورها الوحد ولم يبق منها الدار وبيها الشاشتين كأن خفها في صدور النهى وفي سكرة منها ولو عمر ساعتين أرى الدهر عبدا طال بيعا ولك الحكم فلا عيش في الدنيا إلا عاش صحيا ومن لم يمت سكرا بها فاته الحزن كما